اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه بوسع جبين محمد بطلع وزیم محمد بعدب کثیف محمد بعین معین محمد بجمت حزمت محمد بنظمت بفرت محمد اللهم صل على محمد وعلى جمل جمال محمد نظم کمال محمد بخت اقبال محمد احسان محمد اللهم صل على محمد جزامت محمد جسامت محمد قسامت محمد کفالت محمد نعمت محمد عقودت محمد عقیدت محمد جسیمت محمد حسب نسب جسب وسب کسب نسب عزب محمد اللهم صل على محمد وعلى نسن محمد حسن محمد بنان محمد حزب محمد نظم محمد ختم محمد قطف محمد کتیف محمد نظم محمد نصیب محمد جذب محمد جذوب محمد حسب محمد محسوب محمد طلب محمد جلب محمد حسب محمد وقلب محمد قلب محمد وغفر محمد فقر فقر فکر محمد نظر نظر عذر محمد جزر وزر قبر محمد صل علی محمد صل على محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه زكي على أزكانا محمد تسي على أقصانا محمد صفي على أصفانا محمد صفي على أشفانا محمد اكفف على كافينا محمد رادي زبيلنا محمد هادي جزيلنا محمد شافي عليلنا محمد بوحدت رب جلیلنا محمد بہدایت کفیلنا محمد عزم محمد وعلا آل محمد وبارک وسلم نازل محمدن آزم محمدن کاظم محمدن اعمم محمدن اعمر محمدن نازم محمدن عدم محمدن جزم محمدن نظم اصل نسل وصل جدل غزل عدل عذب بدر محمد اللهم صل على اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أعمال محمد
محمد اقبال محمد احوال محمد رمال محمد یاب ذہاب حساب کتاب خطاب محمد عزم و سعد سعود و جذب جذوب و نظم نظیم محمد عزب جزیم محمد اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد سعود فی لیلۃ المعراج محمد فی عزم علاج محمد فی نظم عنوان محمد اعلان اتقان اذعان بیان لسان محمد اللہم صلی علی صباحت ولایت دیانت امانت عظامت نظامت ویاضت ریاست تلاوت محمد صباحت ملاحت حدت جداحت و لذت مشقت و محنت و سنت جذابت محمد اللہم صلی علی محمد حبیبنا محمد اللہم صلی علی محمد وجود محمد جمود محمد جنود محمد سعود خمود محمد حسب حرف محمد طرف ظرف محمد اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم ثم صل علیہ